Alors بداو الدراري la belle vue. شوفوا الدراري la belle vue. لاز كاين كاس. جيب معك واحد. صباح الخير لاز، بكرت اليوم. غير هشام، شقاوة شقاوة. لاز لباك المعلمة واش قالت لنا البارح؟ قالت لنا على تضاريس، تعرفهم؟ شكون؟ تضاريس. تضاريس هما الدروس، الأجنان، الأنياب، درس العقل، وهذيك هي الواعرة على بالك، parce que هذيك اللي حكمتك حق ربي بالكلاب وما تنحيهاش. واش راك تخلط اللاز؟ تضاريس معناتها الجبال والسهول والهضاب. هذيك هي كيما قلت لك، الجبل كي تحكموه تقلبو، ماشي درسه. انا راني نهضر معاك تما للبعيد، انا نعطيك الفهمه تاع الدنيا ماشي تاع الكراس، فهمت؟ لاز فكرت اليوم ماشي من عوايدك. راح على جوز. كان واحد السيد كان معايا في السبيطار مريض، لاش مليح مسكين، قال لي روح لي الخدمة، نروح نشوف واش كاين وعاد نولي. ماشي قلت اليوم نصدم للبطحه؟ راني داير حسابي العجوز، نفريها ونعاود نولي. ونقول لك حاجة، اليوم البطحه تتحرر وتشوفي من بعد تقدم الازدهار، الدراهم داخلين خارجين، تبزنيس، la belle vie تسنى فينا العجوز، هي دعي لنا برك. روح يا وليدي راك رابح، بصح كي يدخلوك الدراهم ما تنساش تبعثني للعمرة. فاري يا العجوز، هيا هشام اقرا مليح. واش راح تقرا في المدرسة اليوم؟ نقراو التصحر، تعرفوا؟ نعرفوا التصحر، التصحر في رمضان لازم تاكل قبل الاذان الاول، هذا هو، فهمت؟ يا يما الحسيسه بسيط بسيط يا يما بسيط، يعني الشيخ ما لقاش وين يطيح، يطيح في يد بونار. Normal، ومن بعد طاح في يد بونار. الشيخ يا اخي باسمك ما يقدرش يجبد دراهم. واش دخل الدراهم يا سيدو؟ شكون هضر لك على الدراهم؟ انا المرة اللي فاتت كنت سقساني لاصقه لي وين رحتي، قلت رحت عند بنت خالتي، ما قلتوش رحت تسيد عليه، ولو كان بونار يعطي له الشاك، تعرفي راسو مطرطق، اقسم بالله ما على بالي واش يقدر يدير. ولا هكذا راكي في ال danger شريكتي، سمحي لي تتشربك عليك. c'était que nouveau c'est بونار راه يدير لي في ال chantage، قال لي روحي لحبيبه و insistez عليها باش تلاقى بيا، sinon نعطي الشكل للاز. هكذا حبيبه، سمحي لي شريكتي، السيد هرب عليها مليار خير منها في كلش. يا ديني النساء اللي عندهم الزهر. واش دخلني فيهم؟ الله يسهل على كل واحد. عواه انا نروح لحبيبه ن insister عليها حتى تلاقى بونار، غير هي اللي تصوفيني. ما شكيتش تمشي لك في الكود. دبارتك خليها عندك، رحت تبعيني وسكتي. باغير عمي قدور. أمي بنو صباح الخير. صباح النور. اليوم بكرت. هو كلشي كيقول ليه بكرت. خير خير، عندي واحد الشغاله تنقضيهم بالخوف ونعاود نولي. ماكش ناسي اليوم نهار استرجاع البطحه. كيف ننسى؟ ايه. ثم المهم طبقوا الخطة كما تفاهمنا عليها، 21 لا داخل البطحه. ايوا. وانت عمي برنو عندك مهمة. واذا بك قبل ما نرجع وجد المشاغر تاع الحومه دير لهم تهيئة، جور هيئهم. يعطيك الصحة الله على الثقة، ان شاء الله نكون قدها. تكون قدها تكون. عمي برنو تفكر ترى واحد 50,000 على يدك، سمعت على الطريق كي نرجع ساهل. سلفها لكم؟ لا ماكش تسلف. لا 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 لا، حبتي هذه خاطر. لا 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 لا، ماشي هذا وين استفتحت، على باليش الا عندي 50 ولا ما عنديش. كاين خمم، كاين عندك، كاين. كاين. ارجع ارجع ارجع. اي حوس مليح. ايوا. جيت عرفت لي في جيبي. شابه 100,000 خير. ايا تهلا عمي برنو. تخدم عليها انا؟ ايوا الزعيم. خالتي قرميه، خالتي قرميه 100,000. حبيبه ما تنسايش كي تكملي الفريجيدار وجدي الفطور لخوك يخرج من المسيد، انا راني مطولة. وين بها هي؟ راح نشري ال cadeau للزهره، البارح زيدت بوليدها السابع. بالبركة عليها، هذه لازم كل عام نشري لها ال cadeau. وما تبقايليش لاصقه في الفريجيدار، فهمتي؟ صباح الخير يما قرميه. صباح الخير. خير ما شقاكم؟ لا لا خير. حبيبه راهي هنا سحقيناها. وين تحبيها تروح حبيبه؟ حبيبه حبيبه واشني؟ ارواحي، سمحوا لي انني مشغولة. ربي يسهل. صباح الخير اللي واش جابكم على الصباح؟ يا حبيبه الحالة ماهيش تشكر، اي نخرجوا برا ونهضروا. روحي دخلي، لازم ما كاشو. راكي sûre ما كاش؟ ما كاش، دخلي. كتموت منه ما تيقاش. السلام عليكم. واش خصك خويا؟ عمي طاهر هنا. شكون عمك طاهر؟ عمي طاهر يخدم في الشركة، هو بعث لي l'adresse وقال لي روح نسحقك. راك غلط، هنا ما كاش عمك طاهر، ولا جيت تحوس على خدمة الخدمة ما كاش. انت شكون قال لك بلي نحوس على خدمة؟ حبيبنا ما تعينيش، عيط لعمي طاهر وخليني نروح اني بشغالاتي. حتى التليفون ما يمشيش. اتفضل روح. السلام عليكم. وعليكم السلام. C'est deuxième étage à droite monsieur. تفضل، مرحبا بك، يعطيك الصحة. الو عمي طاهر، انا لحقت اني في شركة، كان واحد الشنايفي طويل قال لي ما تدخلش. الشنايفي طويل. جوزولك هاوليك. لقا dédicace الناس اللي كتحقر بيا خويا. مسيو طاهر. Oui. Pas de souci. Tout de suite. تفضل. وين تفضل دركا؟ شحال تحبوا تزيدوا عليها؟ واسمح لي. او تخدم، روح روح. تفضل. عمي طاهر. مرحبا، c'est pas vrai الله اخويا، زرتنا بركة. الله يبارك فيك. مرحبا بك، تفضل تفضل. الله يسلمك الله يسلمك. C'est pas vrai، c'est une belle surprise. الله يسلمك. شنو نجيب لكم مسيو طاهر؟ ماذا بك، جيبي لي قهوة. الله شا تشرب؟ لا لا ما نشرب والو عمي طاهر، لازمني نروح parce que عندي شغالات في البطحه. انت دائما مقلق، اشرب حاجة ومن بعد تسهل الحال. يا الصحة. اختي جيبي لي غازوزه وزوج ميلفاي. معلاه، كش ما نزيد لك مسيو طاهر؟ Non merci. D'accord. واش الله؟ الحمد لله، والله ça fait plaisir عاودنا شفناك. الحمد لله، مرحبا بك. بس عمي طاهر درت وليت الخدمة. راك عارف انا كون ما نخدمش نتقلق ونمرض. بصح كي تخدم تتقلق وتمرض، كاينه واحدة قالت في الدار خير. كيف ختم هذه. شدت تاع الحومه. الحمد لله، المشكل اللي حكيت لك عليه فرا ضربه واحدة. الحمد لله يا ربي، بعد هذا خبر يفرح. الحمد لله. عمي طاهر شباب البيرو هذا تاعك؟ لا كاين تاعي نعم. بصح واش تخدم انا comptable ولا واش؟ لا لا، انا هو المدير تاع الشركة، والشركة هذه كاع اللي كتشوف فيها رزقي. اوه الله، راني فرحان بزاف كي راك هنا. انا تاني. ها يا ربي اختي، ما لقيتي غير هاد الحاجة نعاونك فيها. انا نعيط لبونار المجرب. سمحي لي حبيبه، هذه داخله في l'obligé، راني حاصله. Imaginez طيح الشاك في يد الله، صح تعرفي خوك dépression ماشي يقتلني. ايه ولو كان يسمع لاز بلي عيط البونار واش يصرى؟ لو كان يسمع اللاز بلا ما نحكي لك الكود شريكتي. ساجي وقت الكود سكتيني يرحم بابك. اي بو حبيبه وراح يسمع، والله ما يصرى والو، والله يا حبوبه العزيزة غير خلفتها لك demi-retour. ربيعة ماشي تقولي حبيبه ما حبيش تعاوني، انا خفت نعيط له خطره يلصق فيا، باين بلي صامت. لصقه في هذه ما غلطتش. تبعيني سهلة، شوفي انت لهيه بالهضره وانا كي récupérer ال chèque انت bloquer له كلش. سهلة. هيا حبيبه قولي الصحة، نهار اللي حصلتي جا خطبك وما قبلتيش، شكون لقيتي؟ لقيتيني غير انا في les épaulettes تاوعك. هيا حبوبه الله يزين لك هذاك السعد، عاونيني غير هاد الخطرة. سمعوني مليح، اليوم الحلم تاع الحومه راح يتحقق، البطحه راح ترجع لماليها تاع الصح. ترجع لماليها، ترجع لماليها. احنا ما كناش باغيين نجيبوها بالقوة، بصح ناس كيما بونار يفهموا غير بالقزول. القزول القزول والقزول. نسترجعوها ونبيعوا فيها عشان انا باغيين. نسترجعوها نسترجعوها نسترجعوها. نبيعوا فيها الحطب، الهوايش، الزاج، الرخام، ال plâtre، الصابون، الشيكولا، القهوة، المزازك، حتى الفرماج. العكس دخلت في ال 18، راني نقول لك المواد الغذائية نبيعها غير انايا. هذا يسموه احتقار السوق. هذه سميها كيما تبغي تاع ماشي غادي كاين هي. غادي نقول لك ساعة تاعي نبيعها بالسومه اللي نبغيها. اي راح المفيد، راح الرخام والبلاط والفرماج، راح كمل راح. ريكو والله في الخطابة تاعي والله ما نبغي نشوفك، تنجم تروح صحة. انا رايح الخطابات هذه واش على الرخام والفرماج، انا كاع ما نحضر لهم. يا كاع امشي راح غادي كاين. اي شو راح كتب راني رايح. هذا المكتب تاع les moyens généraux، وهذا المكتب بالذات تاع شي جغدود اللي هضرت لك عليه. هذه الخطرة التالية في هذا الشهر خدم غير 3 ايام، كي جاتو الخلصة ناقصه زعف، بعثت له مع الجماعة. كي لقيته قلت له سي زغدود رانا نقصناك من الخلصة على خاطرش ما خدمتش، وراك دايما ديرها ودايما نسامحك، بصح هذه الخطرة فطحت بزاف. شي يدير يجبد لي l'ordonnance. كي قريت l'ordonnance c'est l'ordonnance تاع مو ماش تاعو، قلت له زغدود هذه l'ordonnance تاع امك ماش تاعك. ما تقوليش برك دار ذاك العفسة تاع المدرسة ويما راه مريضه ومش عارف. يا ودي اكثر من داك الشيء. السيد من بعد تفكرت قلت له زغدود ماشي قلت لي عام الاول ما ماتت؟ قال لي لا هذيك ماهيش امها، هذيك اللي ربتني. هكذا انا زغدود هذا عجبني عمي طار، انا لازم نشوفه. واش درت معاه من بعد؟ شنو ندير معاه؟ خليته يخدم، عنده 6 دراري وزوالي، وعلى بالك باللي المسؤولية واعرة بزاف. الله زوين. صح والله صح، بصح انت والله راك وقفت مع les hommes نقول لك الصح، وعندك الحق واش قلتها، والله المسؤولية ماشي سهلة. ما هي سهلة. اسمح لي امي طار، هاك شو هضرت على المسؤولية، ها بداو ها هذا العبشي راه يعيط. شكون هذا العبشي؟ وليد حومه، وليد حومه. امي طاهر اسمح لي برك نفري واحد الشغل ونهضر معاه. اهدر في غرتك، اهدر في غرتك ما كاش. ها العبشي. الو وين لاز؟ ما بانش خويا تحيرت عليك. اسمع هاي 11:30، منا على 1:30 نبداو الخطة. انا داير حسابي على ساعة نكون عندكم، ما تبقاش تعيط لي كل دقيقة. Normal، حتى حنا قريب نوجدوه. حقا تفكرت اللاز، وين راك؟ العبشي انا جاي. سامحني يا عمي طاهر، راه راك تشوف ها نغيب 5 دقائق على الحومه تقلب. غير خير ما كان والو. لا خير خير، كاين برك واحد وليد حومه راح يتزوج وحنا سما تلمينا وراح نسبوا له الضرب بالفينين، حنا هكا في الحومه المعاونه. نسبوا له الضرب. هذه هي الخصلة اللي تعجبني فيك الله زولتي، وبالخصوص كي توقف مع الجماعة في الحومه. الله يسلمك. عمي طاهر لازمني نروح انا. وين تروح؟ اقعد نفطروا مع بعض ومن بعد نروح الله يسهل. غدوه ان شاء الله عمي طاهر، parce que لازم نفريها مع بونار، مع سبيغه. شوف الا مقلق ما غاديش نشدك، بصح غدوه لازم لك تجي، راني محتاجك في الموضوع. صباح الخير لاز، ça va؟ صباح الخير مجده، ça va. لاز s'il te plaît قولي واش درت لبابا من البارح هو يهدر عليك. ما درت والو، والله حاجة ما درتها له، كيما نقول لك القلوب عند بعضها. يا محينك من الصباح راني معاه، الله قعد نفطروا مع بعض ونروح، وهو غير شاد لي غير راني مقلق وبصباح الحين. لا مانيش مزروب، ما عندي حتى شغالات. بصح قبيلة كنت تقولي بين نروح نعاونوا صاحبنا في السبيغه. صح، لا parce que السبيغه هذيك على بالك الفينين طول باش توجدها، معليش عندنا الوقت. نروحوا المكتب نكملوا الهضر، راني في المكتب. Ça va لاز، عجبتك الشركة؟ تهبل. تهلاو فيك. Fort. من هنا وروح. نسترجعوها نسترجعوها نسترجعوها. عجبتني هذه عمي بنو. الله زوين راه. الله عيط له 11:30، قال لي واحد الساعة نكون هنا. بصح راهي فاتت 12:30 وواحد ما جاش، وحنا متفاهمين على 21 نكونوا واجدين. لا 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 اصبر اصبر. الله يهديكم ما حضراتش عاوتاني الاستاذ. من بعد يجوا يصدموا مورانا فراطس على 21. يا وتفاهمنا الفراطس يصدموا على 21 وحنا نجوا موراهم. صح، يسمى الوحدة غير 20، حنا والفراطس نصدموا البطحه. خلاص في راسي تقلقش روحك، c'est bon c'est bon. والله لك تعيي في راسك باطل، هذه تعاودها لهم 100 خطره والله ما يفهمها. رادار كاش ما راك تشوفها؟ راني نشوف البطحه راهم يبيعوا فيها. والفرنتس الفرنتس لحقوا ولا مازال؟ مازال ما بانوش، وبونار مازالوا مع الشوا، وراني نشوف راه في القرعة كاسوس بيدو. مع الشوا شهاني على بالك، خسارك اللي تلوب يا عمي برنو. العبسي باقي 10 دقائق والفراطس يلحقوا، والله مازال ما لحقش، عيط له تشوف. ما نعيطلوش انا بالك ما يحبش. يا وديك ما يبغيش هذا، هذه ماشي الخطة تاعو ولا؟ انا نقول لك عيط له هي. وضربك ما بان والو. انا كومشي ماجدة بنتي اللي واقفة معايا في هذه الشركة نضيع، هي اللي متكلفه بكل شيء. بركة بابا، انت هو الصح هنا. لاز راك تشوفيها، elle est modeste. انا نشوف بزاف autiste. سمحوني. ها هدر معليش. لا خلاص راني طفيته هكذا. هيا بابا قول له واش كاين، راك طولت. ايه عندك الصح oui، انا عيطت لك على بال واحد الحاجة وان شاء الله ما ترجعنيش. بغيت تسقسيك، ما عندكش ديبلوم ولا خدمت في كاش شركة من قبل؟ انا تما ما خدمتش في شركات. تعمل معاه. بصح درت بزاف stage في مؤسسات. درت حفافه، درت plombier. حسب درت اللي يقول لي maçonnerie. المؤسسات وشنو ما الأخرى. نكملش. وعلاه ما تكملش؟ parce que المؤسسة اللي يكون فيها يخرجوني بكري. فهمتك. ماجدة بنتي هي المديرة تاع ال service commercial و déplacée بزاف، بغيتك ترافقها في خدمتها، واش رايك؟ مليحة، mais نقول لك الصح انا ما انا خاطيني commerçant، والخدمة تاع البيروات ما نحبهاش. ما تخافش اللاز، ما راحش تخدم في البيرو، حبتك تخدم شوفير، تسوق بيا. ماجدة بنتي عمرها ولا دارت شوفير، وهادو les derniers temps ولا تقلق من stationnement و l'encombrement. Je préfère me concentrer على الخدمة. واش رايك اللاز؟ ما مش عارف واش نقول لك، تما ما كنتش نتسنى في هادي نصرحك. انا كون ما ميزتش فيك مليح وما شفتكش باللي انت ولد عائلة ما خليكش كاع تقرب بنتي. الله يسلمك عمي طاهر، mais انا ما عندي ما نقول فيك. مالا هذيك هي، الشهر الجاي ان شاء الله نتكلوا على ربي. بزاف شهر اللاز، essaye تبدا معنا هاد السمانه. عندك 5 ملايين في الشهر plus les primes، هذا الا خدمت ال week-end تساعدك 5 ملايين نظن مليح. انا مليحة الله يبارك، ما عندي ما نقول. وشنو انا نقول لكم حاجة، انا ما عنديش طوموبيل. وقاعدة عندك طوموبيل ما نحتاجوهاش، راح تسوق طوموبيل تاع الشركة. S'il te plaît ماجدة، شوفي مع ال service تاع ال DRH يخدموا له contrat وفوتي ال chef de parc يعطي له l'auto. OK papa، tout de suite. مالا نشوفك السمانه الجاية اللاز، تهلا في روحك. سلامه. الله زولتي، راني فرحان كي راك معايا. غادي تبدا معنا شوفير ومن بعد نشوف لك une formation اللي تساعدك، المهم راك معايا، راني دايرك كي ولدي. تلقى بنادم اللي يتعامل معاك بحال هكا. خلاص دير في جيبك. شنو المشكل؟ لا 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 عمي طاهر، دير في جيبك، ما تحشمنيش، دير في جيبك. واش حابني نقول لك؟ الله يكثر خيرك، بارك الله فيك. وشنو باش نتفاهموا؟ الخلصة الاولى تنحي لي هادو من الشهرية. نسيت باللي انت اللي سلكتني في السبيطار. اسمع، on est quitte، ما تسني ما سالك. راني جيعان، نروح نفطروا مع بعض. قبل لا نروحوا تفكرت، سقت من قبل الطوموبيل اوتوماتيك. 144 175 250 كوشيو راهم مخصوصين، هذوك راه تاع 3 ايام ما يجيبوهم لكش. سوا بونا روزنهم مليح، هادو تاع 3 شهور كيما تاع المرة اللي فاتت. راك قلتها تاع الشهر اللي فات، وانا الشهر هذا راني زدت في الكريه. بصح بونا علاش جيت لنا هنايا؟ يا اخي حنا ولاد حومتك. انا يما وتحاسب معاها، الا ما عجبكمش الحال رفدوا اللحم الفاسد تاعكم وروحوا بها في l'autoroute. بونار l'autoroute موسخه بزاف، البطحه نقية نشوف. بونار هاك الكرا تاع الشهر وحسب دراهم. ياك على بالك بلي زدت في الكرا تاع الشهر؟ على بالي، والزيادة راهي الداخل. تعجبني فؤاد، لو كان جا ولاد حمتك مستفين كيما انت لو كان ما راناش في المشاكل. بونار شحال من خطره نقول لك باللي ما تزيدش تدخل حكاية حومتي حومتك، دبر راسك. بونار يهضر معاك هكا هذا normal. خليك وشيو ما لازمش نزعفو، هذا نسحقو من الفوق يولي هو يجيب لي الخبارات. بونار شوف شكون جا، شوف. بونار الزدمة هذه تاع الفراطس مع ولاد حومتهم في علوش. شحال راهي الساعة؟ 1 ودقيقة. مليقنا لا 20 دقيقة يلعقوا جماعة تاع الله، بالك ما تهضر. ريقلو واش راك تمتم انت وخوك؟ داخل انت ولاد حومتك الشابين لهنا البطحة، واش كاين غير الخير؟ ولاد حومتك الشابين. جماعة يا انا دوك نجي. وين راكم داخلين؟ وين؟ راكم في السيرك هنا. ريقلو مع من راني نهضر. تخلطت. ريقلو جاب لي ربي راني نهضر معاك. بدات تنجح الخطة وقاتلوا التوسويس. على ملاح ريقلو. راني بديت نتوسوس، وان شاء الله يا ربي ما يكونش ليه في راسي هو. ريقلو من الاخر والسحق. وزيد السي بونار ما يريبونديش. مليحة هادي. روحي. روحي يا ربيعة يا بنت الجيران، لا تربحك، حصلتيني. رادار شرازاري. بونار راهو يزل يهضر وحده وراهو يبان مقلق ومسوس. الفراطس كلمة ما قالوهاش. انا والله غير الفراطس راهم عاجبيني حاله، راهم مطبقين الخطة كيما لازم الحق. بصح انا ما ظنيتش يزيدوا يسكتوا اكثر، راه زوج غير 10 ورانا retard بنص ساعة واللاز مازال ما بانش. حكمتوا ولا مازال؟ حرقت له التليفون وكل مرة تخرج لي هذيك المراة مسكينه اللي تقول لي انا جهاز مناسيكم مشغول او برا الحومه. والله ما على بالي حق عمي بنو ما قلتلاش يا اخي ناقص في العربية. تاخذوا برايي نصدموا البطحه نفريوها وحدنا حتى يلحق اللاص. هبلت نصدموا بلا لاصه منا ما نزغدينا. بغيت تروح روح وحدك، واحد مو شدك. سما هكذاك الفراطس خليهم وحدهم. انت بريسانهم ما عندنا ما ندير لهم حنايا مادام ما جاش اللاص واحد فينا ما يتحرك. رجلوا عيتوني، عندكم قريب ساعة وانتم واقفين هنا كي شمعت على المولود، يا تهضروا واش كاين يا خلطوها. الحلايب بدات تقراص، لاز وجماعته مازال ما جاوش، وقيلا داروها بينا. انا من الاول قلت لك هذاك ما يتامش، انت ما حبيتش تسمعني. معليش نصبروا شوية بالك دوك يجوا. واش تصبر؟ مازال ما فهمتش. الله حبيش عليها بينا وبينه، وانا دوك نقول بونار كلش. بلا كاش ما تعطر. والله ماني ساكت ولا غير قلت يا بونار. oui تفاهمنا مع الله نصدموا البطحه، خرج علينا طريق وما جاش. كيف تفهموا على راسي وانا الاخبر؟ ايه تفاهمنا ندو البطحه نقسموها بيناتنا. هذا وين جا نفهم. الاخر رجلو رفيق الدرب سهلة. راح كاتف اللاز عدوين لا دود، وانا اللي دايرك رجلي اليمين يا رجلو. تتهني عميتها، عطيناك دراهم رحت صرفتهم وراك حاب تدي البطحه وحدك. هذه ماشي الهضرة تاعك، هذه الهضرة تاع اللاز. خلاص عمر لك راسك، نسقسيك الرجلو. دي افهم شكون اللي حرقولك. اللاز. الباسان تاع الماء شكون اللي دار فيها الراج؟ اللاز. الصناديق تاع النحل شكون اللي داهم وبرزهم تليفون قرلو؟ اللاز. شكون اللي ما يسواش، انا ولا اللاز؟ اللاز. كلمة ما نزيدهاش. عنده الحق بونار، اللاز هو سبب كاع المشاكل. بونار ناس وساهلين هادو. واش درنا رجلو؟ راحوا الحومه باينة واللاز حسابه من بعد. رجلو خطر الجاي واحد كيقول لك هضره وزنها مليح، وباش تعرف بلي انا قلبي حنين وماشي حقودي، راه قرب العيد الكبير وراح ندير لك بلاصة لهنا، جيب لك باش تاعك وبيعهم، والكراس سماح ما كان لا تخلصني من عندي. قلت لكم باللي بونار لي الزوم. تحيا بونار وتحيا بونار وتحيا بونار. حاشاكم خاوتي، وزيدوا قولوا بونار ما يسواش. رجلو الفد ولاد حومتك الشابين وطير عليا. جماعة انسحاب. هذه عمره ما دارهاش، راني شاكش ما صرالو. زيد تليفون طافية ماشي normal. Normal كون غلط في النهار، عم بالو نصدموا غدوه ولا غير غدوه. والليل هذا مازال ما جاش. حسب كاع الناس عندها راسها مثقوبه كيما انت، ادعوا ربي ما صرالو والو بركة. واش حبيتي تصرالو يرحم بابك؟ علاه ما تعرفوش؟ قولوها، شلخ بكم العرف. شلخ بينا العرف؟ الله عنده كلمة مالك. انا حاجة واحدة اللي حاب نفهمها قبل ما نروح نرقد، كيفاش فرات ما بين فرطس وبونار؟ ندبروا لسانهم، انا البطحه اللي غايتني كراحت من يدينا برك. يا سبحان الله، تهضر على الذيب يبانوا الفراطس. الخير حبيبه، ياك ما قلقتكش؟ لا ما قلقتنيش، عيطت لك من قبل ما جاوبتش. سمحي لي حبيبه كنت مشغول، المسؤولية في البطحه واعرة مانيش لاحق. قالت لك ربيعة. قالت لي ربيعة راك مدير في البطحه. هذا واش قالت لك؟ وقالت لي تاني بونار حب يعيط لك ويهضر معك، قلت لها يعيط لي avec plaisir. الله يسلمك حبيبه، انا حبيت نسقسي عليك وما نحبش نقلقك. حبيبه الخدمة تاع مدير ماشي سهلة. خلي غدوه ونعاود لك حبوبه. معليش، هاي الصباح بخير. هيبدا تطيح في الشبكة. حبوبه يا حبوبه. ريقلوا تشربوا حاجة؟ ما شرب والو. انا داري دارات بين باللي لازم ما يتعاشرش عمره ما يتريكي. تسمى دارها بالعاني رمانا على ريصاننا. كيف دارها بالعنيل؟ السيد دروك مازال ما بانش، تليفونه طافي، شك تهدر. يا اخي كنتوا في البطحه، علاه ما درتوش قلب مع بونار؟ خفتوا منه. هادي غير ما تعاودهاش. انا في 5 دقائق كنت راح نفريها، البطحه رحلها. والله على ما راح حتى رجلو. بيبي ما حبش نخسر له الخطة. كامل من الكلام الفارغ نهار كامل انتم اللاش البطحه الخطة. رجلو شوف يا شوف ريح كيما راك، ها شوف رجلو فيريك تاع سينما، ها تخرج عليك سينما، ها ديرها واحد ما يعقلك. اربع حد ندنا، ها شوف شوف هي دير 5 ملايين اعطيني 50 برك بيناتنا، عقلتوه؟ يا ورا رجلو رجلو ورا. عطاني تشوف شوف عطاني. ريقلو هذه غير شي ما تخليهاليش في قلبي، رخيصة وخير من اللي نزرعوا الشعر. واش رايكم شابه؟ ها؟ با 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 بيبي جدك فوق عار لهنا جينا ريقليوا ولا نحكوا على الشعر؟ اسمح لي جيبها شو دقيقة، انا جايب لي ربيتي ما تقعدوا في راس خير والله. شع. با با با. بس اللي قلتي يا عمري جات معاك. البطحة تقاتلوا في البطحة. رامي المحبة وقلب الحبة. لي زوم تقاجعوا على اكسون جديدة في فيديو جديد.